بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. استجابة لمطالب بعض تلاميذ السنة الثالثة إعدادي فيما يخص تصحيح تمارين الدرس الخاص بلا ريشيرش دوكيمونتير سور الويب، اضطريت أنني نحاول نصحح معكم هاد التمارين هادو على أساس باش تعمل فائدة إن شاء الله. بالنسبة للتمرين الأول، compléter ce paragraphe en utilisant les mots suivants. يعني نعمرو هاد الفراغات باستعمال هاد الكلمات. دونك إلا شفتو معايا في الكلمات كاينة information, ordinateur, informatique et réseau internet. Donc le réseau internet est un ensemble de réseaux informatiques. Il est composé d'ordinateurs de tout le monde reliés entre eux pour échanger les informations. إذا بالنسبة الأولى عندنا هادي ونحطوها هنا في هاد الإسباس هذا، غادي خلينا هاد le réseau internet est un ensemble de réseaux informatiques il est composé d'ordinateurs de tout le monde reliés entre eux pour échanger des informations. Donc هذه هي الإجابة ديال التمرين الأول. Bien. التمرين الثاني، compléter les cases vides par les mots suivants. Bien كيما شفتو معايا في هذا التمرين الثاني، عندي هنا أربعة ديال الفراغات عندي في التمرين هذا. يعني فاش كتشوفوا معايا مثلا بالنسبه الاولى كيبان لي واحد http://www هذه سي اون ادريس. دونك هذه كتسمى اون ادريس ويب. ادريس ويب سي اون ادريس ويب. بالنسبه للاورديناتور بورتابل هذه كتبناها في هاد لا زون دو ريشيرش كتسمى لي مو كلي، كلمات مفاتيح. يعني هي فاش يمكن لنا نقلبوا بها، يعني نقلبوا فيها على يعني فاش كنديروها مثلا كنقلبوا في جوجل بيان سور. بيان بالنسبه يعني في هاد كما كتشوفوا معايا في هاد لاباج هادي كتسمى لاباج ويب، اون باج ويب، صفحه ديال الويب. و بيان سور بقى لينا اخر فراغ خصنا نعمرو كتسمى لوجيسيال دو نافيغاسيون. يعني كاين لوجيسيال يوتيليزاش من لوجيسيال استعملنا هنا بيان سور كيبان لكم سي فايرفوكس موزيلا. سي فايرفوكس موزيلا. دونك لوجيسيال دو نافيغاسيون. لوجيسيال دو نافيغاسيون. دونك باينه عندنا هادي سي اون ادريس ويب، هنا لي مو كلي، هنا لا باج ويب، هنا لو لوجيسيال à utiliser pour la navigation c'est Firefox Mozilla. Très bien. دوزو للتمرين 3. bien relié par une flèche. غنحاولو نوصل بخط. bien كيبان لكم واحد فاش كتبان لينا اون فوا كتبان لنا واحد اون زون، يعني واحد المنطقة لور د لا كليك فاش كنكليكو عليها مثلا كتحول لينا من اون باج ا اون اوتر، كنتقلو من صفحة لصفحة على شكل واحد اون مان، واحد لا مان، واحد اليد، كتسمى اش؟ سي ان ليان هايبرتكست، رابط تشعبي. دونك هذا سي ان ليان هايبرتكست. دائما كما بات لينا على شكل يد سي ان ليان هايبرتكست. بيان بالنسبة لهاد ليكون هادي ولا هاد الصورة هادي ديال سي اش؟ سي ان نافيغاتور، بحال جوجل كروم، بحال فايرفوكس موزيلا. بيان بالنسبة للأخرى عندنا هنا les ordinateurs qui sont interconnectés les uns aux autres. Donc ils font ce qu'on appelle un réseau كيكون ما يسمى بشبكة. بيان بقات لينا هاد جوجل سي كوا؟ سي ان موتور دو ريشيرش، هو محرك البحث.
بيان بالنسبة للتمرين 3 سالينا معاه، بقى لينا التمرين 4 aussi relié par une flèche. عندنا هنا غنحاولو نسير بخط. دوك غنقراو ان دوكيمون، واحد الوثيقة qui peut contenir des textes, des images, des sons. بيان سور غتكون اش؟ c'est une page web. يعني واحد الدوكيمون، واحد الوثيقة فاش كيكون مثلا عندنا كتكون ليكستونسيون ديالها سي .html. واحد الوثيقة يكون فيها التكست دي زيماج اكسيتيرا كتسمى اون باج ويب. ان لوجيسيال، هي كتسمعو لوجيسيال بيان سور خصنا نعرفو بأنه سي ان نافيغاتور. بيان cherche l'information suivant les mots clés كتسمى اش؟ ان موتور دو ريشيرش. ديك لا زون فاش كنديرو لا ريشيرش كتسمى موتور دو ريشيرش. اونصومبل الا جمعتو هادوك لي باج ويب، هادوك لي دوكيمون اللي هضرنا عليهم ديك الساعات، جمعناهم يعني وربطناهم بدي ليان ايبرتكست كتسمى ان سيت ويب. بيان بالنسبة للإجابة على التمرين 5 غتشوفو معايا نحاولو نجاوبو عليه. نحاول نديرو لابونمون فين؟ إلا بغيت مثلا ندير لابونمون، بغيت ندخل الانترنت للدار، فين خصني نمشي؟ بيان سور خصني نمشي لاش؟ chez les vendeurs. C'est pas d'ordinateur mais ولا un électricien, c'est un fournisseur d'accès. مزودين خدمات الانترنت. إذا الإجابة الصحيحة هي les fournisseurs de services d'internet. إذا خصنا نديرو نكتبوها هنا. بيان مزودين خدمات يعني les fournisseurs de services d'internet كيتسموا ce sont des fournisseurs de services d'internet هما مزودين بخدمات الانترنت. بالنسبة للموديم اشنو الدور ديالو؟ سي كونيكتي ان اورديناتور انترنت، هذا هو الدور ديالو. اذا الدور ديالو هو كيسمح ليا باش نربط الاورديناتور ديالي في الانترنت مع الانترنت. لي باج ويب، صفحات ديال الويب، اش يمكن نلقاو فيها؟ واش غير دي زيماج بوحدها ولا لي تكست؟ بيان سور غنلقاو فيها دي تكست، دي زيماج، دي سون. صفحة ديال الويب غتلقى فيها كاع هاد. اذا الجواب الصحيح هو هذا. بالنسبة باش تستافد من السيت الويب اش خصو يكون عندنا؟ اون utilise باش يمكن لك pour avoir un accès au site d'internet il faut un logiciel de navigation. داك خصنا اش؟ واحد logiciel de navigation بحال جوجل كروم، فايرفوكس، موزيلا اكسيتيرا. هادشي ساهل. سي كوا un navigateur؟ إجابة للسؤال ديالنا c'est un logiciel qui nous permet de consulter، نستافدو من لي باج، نستغلو صفحات ديال الويب. بيان راه كاين عندنا هنا تمارين ولا أسئلة كتعاود. ان موديم سير à quoi؟ permet de connecter un ordinateur à internet en utilisant يعني باش الموديم يعني لا ليزون entre l'ordinateur ديالي مع الموديم فيا اش؟ شنو خصو يكون عندي؟ خصو يجي من برا مثلا كتخصنا لا لين تيليفونيك، الخيط ديال التليفون هذا خصهم كيجيبوه لي فورنيسور سيرفيس دانترنت مثلا بحال الاتصالات كيجيبو واحد الخيط كيربطوه مع الموديم اللي عندك. بيان laquelle peut être une adresse URL؟ بيان سور هنا خصنا نعرفو فيه بان كاين دو ادريس، كاين ادريس URL ياك، وكاين ادريس الكترونيك. بيان بالنسبة لهنا هادي لادريس عرفتوها وي اكسيتيرا. هادي لي زادريس ديال مثلا ديال الدرب ولا ديال الحومة ولا ديال اي بلاصة. هنا باش كنعرفو لي زادريس URL كنعرفوها بل HTTP دو بوان دو زونتي سلاش وكتلقاو فيها ديك www بوان شي حاجة. يعني هادي سي اون ادريس URL. وبالنسبة لادريس الكترونيك كنعرفوها باش كنعرفوها بأروباس، كتلقاو فيها أروباس، كتلقاو فيها أروباس. دونك هنا هي الإجابة ديال السؤال ديالنا سي URL. دونك كتكون هي الجواب الثاني. غادي نمشيو للتمرين 6.
mettre une croix devant les éléments nécessaires pour pouvoir accéder à Internet. يعني شنو من العناصر الضرورية باش يكون عندك l'accès à Internet. غتشوفوا معايا. Est-ce que j'ai besoin d'un microphone? Non, j'ai pas besoin. Bien des haute-parleurs? Non. Donc j'ai besoin d'un abonnement Internet. ضروري تكون عندك l'abonnement d'Internet. Bien sûr, خصنا un ordinateur, un modem et les téléphoniques. واحد خيط ديال التليفون. غادي خصنا un moteur de recherche, non. Bien un navigateur, bien sûr, un navigateur. Et là, خصنا واحد navigateur. يعني بالنسبه للنافيغاتور اوتوماتيكيا يقول لك واش الموتور دو ريشيرش راه في النافيغاتور اوتوماتيكمون غتلقاو فيه الموتور دو ريشيرش بيان. دونك هاد العناصر هي اللي عندنا لي تيليفونيك، النافيغاتور، موديم، يعني غالبا كيكونوا خمسه: ان ابونمون، ان اورديناتور، ان موديم، لي تيليفونيك، ان نافيغاتور. بالنسبه ل 8 7 pour chacune des adresses données dans le tableau suivant, dire s'il s'agit d'une adresse électronique ou d'une adresse URL. هادشي تمرين ساهل هذا بالنسبه لنا. حنا عندنا دوز adresse électronique et adresse URL. بيان باش كنعرفوا adresse électronique بيان سور كنعرفوها بأروباس. اذا غتولي لنا هاد الاولى adresse électronique، غنمشيو للاخرى اللي فيها أروباس غنديرو لها adresse électronique. بالنسبه لادريس URL واش كنعرفوها؟ كنعرفوها ب HTTP etc. دونك هادي بيان سور غتولي ادريس URL، هادي ادريس URL وهادي ادريس URL. بيان بالنسبه للتمرين 8 mettre une croix, une seule croix dans la case correspondante. بيان عندي هنا لي تيرم. اشنو مطلوب مني؟ ندير واحد العلامه على الخانه المناسبه. اذا غنكوبي مثلا واحد مثلا هاد الكروه هادي. الا شفتو معايا هنا مهدي بوان سلمي أروباس، هادي سي اون ادريس الكترونيك. بيان عندي هنا نافيغاتور سي ان لوجيسيال. ديما كنت ما لقيتو نافيغاتور سي ان لوجيسيال متصفح الانترنت، جوجل كروم، فايرفوكس، موزيلا ايتترا. كوريي الكترونيك سي ان سيرفيس، هادي خدمه تخدمها لنا الانترنت. Internet Explorer, bien sûr, c'est un logiciel. Internet, c'est un réseau. Internet, c'est un réseau des réseaux, ou bien réseau mondial. Téléchargement de fichiers, c'est un service. خدمة etc. الجدول هذا واضح باين. بيان بالنسبة لكومبليتي لي ديفينيسيون سويفون غادي نحاول نعمرو هاد الفراغات. Donc, un réseau des réseaux mondial, c'est Internet. Internet, c'est un réseau de réseaux au réseau mondial. Ensemble de pages web interconnectées sur مجموعة من صفحات الويب متصلة ببعض البعض يسمى site web. Moyen pour relier واحد الوسيلة كنربطو بها يعني les pages web entre elles, c'est liens hypertexte. روابط تشعبية. Logiciel facilitant la navigation sur le web. واحد logiciel كيسهل ليا يعني الولوج لصفحات الويب. بيان سور كيتسمى ان نافيغاتور. اخر سؤال ادريس دان سيت ويب كتسمى اش كنسموها لادريس ديال سيت ويب؟ كنسموها ادريس URL. هكذا نكون قد انهينا يعني الصفحة الخاصة بتمارين ريشيرش دوكيومونتير سور الويب. كنتمنى ان شاء الله يعني نكون يعني استوفيت
الشرح ديال هاد التمارين هادو، وكنتمنى لكم إن شاء الله التوفيق في الفرد المقبل إن شاء الله. يلا إلى اللقاء.